يا رحمن يا رحيم، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا سلام يا سلام يا سلام، شافي يا شافي يا شافي، يا كريم يا كريم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله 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 الله. يا نور يا حق يا ودود، يا نور يا حق يا ودود. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة. يا الله يا الله يا الله يا الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على نبي محمد. اللهم صل وسلم عليه. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الله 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 الله. يا رحمن يا رحيم، لا إله إلا الله.
يا رحمن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا كريم يا كريم يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله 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 يا نور يا حق يا ودود يا نور يا حق يا ودود لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم على نبي محمد اللهم صل وسلم عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله
الله الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا سلام يا سلام يا سلام شافي يا شافي يا شافي يا كريم يا كريم يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله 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 يا نور يا حق يا ودود يا نور يا حق يا ودود لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة يا الله يا الله يا الله يا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم على نبي محمد اللهم صل وسلم عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله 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 يا رحمن يا رحيم
لا إله إلا الله. يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي، يا كريم يا كريم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله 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 الله. يا نور يا حق يا ودود، يا نور يا حق يا ودود. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على نبي محمد. اللهم صل وسلم عليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا رحمن يا رحيم، لا إله إلا
يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا سلام يا سلام يا سلام، شافي يا شافي يا شافي، يا كريم يا كريم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله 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 الله. يا نور يا حق يا ودود، يا نور يا حق يا ودود. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة. يا الله يا الله يا الله يا الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على نبي محمد. اللهم صل وسلم عليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله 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 الله. يا رحمن يا رحيم، لا إله إلا الله.
يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا كريم يا كريم يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا نور يا حق يا ودود يا نور يا حق يا ودود لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم على نبي محمد اللهم صل وسلم عليه سبحان الله والحمد لله والله أكبر يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله الله يا رحمن
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا سلام يا سلام يا سلام شافي يا شافي يا شافي يا كريم يا كريم يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله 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 يا نور يا حق يا ودود يا نور يا حق يا ودود لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة يا الله يا الله يا الله يا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم على نبي محمد اللهم صل وسلم عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله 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 يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا كريم يا كريم يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله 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 يا نور يا حق يا ودود يا نور يا حق يا ودود لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم على نبي محمد اللهم صل وسلم عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا سلام يا سلام يا سلام، شافي يا شافي يا شافي، يا كريم يا كريم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله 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 الله. يا نور يا حق يا ودود، يا نور يا حق يا ودود. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة. يا الله يا الله يا الله يا الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على نبي محمد. اللهم صل وسلم عليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله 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 الله. يا رحمن يا رحيم، لا إله إلا الله.
يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي، يا كريم يا كريم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله الله الله. يا نور يا حق يا ودود، يا نور يا حق يا ودود. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك رحمة وسكينة وشفاء ومغفرة. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على نبي محمد. اللهم صل وسلم عليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا رحمن